اسمع اسمع. راك صايم، عس على روحك وانت خارج تخدم وانت خارج تقرا وانت قاصد ربي خارج من الدار. رد بالك راك صايم، حافظ على الصيام متاعك. وانت خارج لخدمتك ما تنساش روحك صايم، وانت ماشي تقرا ما تنساش روحك صايم. حاول تحفظ الصيام متاعك. شوف سيدنا صلى الله عليه وسلم قال: لا يكن يوم صومك كيوم فطرك. لابد تتغير في الأخلاق، في المعاملات، في النظر، في الخزران، في الكلام. رد بالك ما تتكلم في حتى حد، حاول تشد عينيك. شوف ما عليها، فإن سابه أحد، لازم تجيك مشكلة، لازم تجي أي حاجة تجي في طريقنا، ايش نعمل؟ فقل له هذا: إني امرؤ صائم، يا ودي أنا صائم. شوية ضحكة، شوية بسمة، خلينا نوصلوها الصيام تاعنا لاباس. رد بالنا نتكلموا في الناس، رد بالك انت راك صائم. اتقن في الخدمة وانت ماشي في الكار وانت ماشي في المترو، ديما ديما تذكر اني صائم وانا في رمضان. حاول نحفظ الصيام تاعي. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من المقاطع اللي نهبط فيها من نهارين شباب، وان شاء الله نكون ساهمت انا في نشره باش توصل برشا ناس يمكن ما يعرفوش المعلومات هذه. كان اول مرة تشوفني اضغط على متابع خويا باش يوصلك جديد الكل. ما تنساش ال j'aime تشجيع عليه، خلي لي commentaire باهي خويا، احتفظ بالفيديو باش في كل مرة تنجم ترجع له من profil ك. ابعث لاصحابك خويا، والدال على الخير كفاعله. السلام عليكم.